اضغط على سبسكرايب لتكون أول من يحصل على كل ما هو جديد من قناة دجلة. إذا كنت ممن يعانون الشخير ليلا أثناء النوم، فإن التكنولوجيا باتت قادرة على تقديم حل يريحك من اضطرابات صحية خطيرة. فهناك جهاز ذكي وصغير يسمى سمارت نورا يستطيع إراحة النائم من خلال تحريك المخدة، ويتألف الجهاز من قطعة توضع تحت المخدة وأخرى تعلق على جدار السرير. ويستطيع الجهاز رصد صوت الشخير بدقة، ويقوم عندها بنفخ الجزء الموجود تحت وسادة النوم حتى يتنفس النائم على نحو أفضل ويتوقف عن الشخير. وتعتمد هذه التقنية على تحريك رأس النائم بشكل سلس دون إيقاظه لأجل جعل الهواء يتدفق دون صعوبة، إذ يقوم هذا الجهاز بتحريك أجزاء من الرأس والرقبة، كما يحفز العضلات المسؤولة عن كبح تدفق الهواء أثناء الشخير. وقالت عشرات الآلاف من الأشخاص الذين جربوا هذا الجهاز إنهم تمكنوا من النوم بصورة أفضل. أما من لا يشخرون فتخلصوا بدورهم من الإزعاج الذي يسببه شركائهم بسبب الصوت الليلي المزعج. وكشفت عدة دراسات طبية سابقا إن الشخير ينذر الشخص النائم بمشكلات صحية خطيرة تصل إلى تهديد صحة القلب، إلى جانب الاضطرار للاستيقاظ عدة مرات خلال الليل بسبب مصاعب الاختناق والتنفس.